الناجح يرفع ايده، هي غنى في عيد مواعيده. هي طلت درة بمنتصف الفصل الدراسي وحاملة معها دفتر العلامات. 0 على 20، معقول؟ 1 على 20. درة مثل عادتها ابتكاراتها كتيرة وهدفها واحد، تخويف الطلاب قبل استحقاق التسميات. ولك أنا الليلة بالمسطرة رح فرجيكن واحد واحد كيف يكون القصاص مع درة. قم للناظرة درة وفيه التبجيلة، اسمع درة وابكي في المناديلة. بعلامات مين ببلش؟ أول فحص، فحص الكيمياء. رافائيل، كيف الكيمياء هالأيام مع حنان؟ ولك شو عامل؟ ولك شو عامل؟ لو بتركز بالدرس حاجة ملهي بين حنان ودينا. حنان ورافائيل 0 على الكيمياء اثنيناتكن. محمد نص على 20 وإيهاب ربع على 20. الله. شو هيدا؟ انتو بدكن ضرب وجنب وطرح، والليلة رح تتفاجئوا كتير كتير. دينا يا دينا، كيفك بدروس التاريخ؟ قولك الليلة رح يكون تاريخ مصيري بالنسبة لإلك. يكون تاريخ أسود. الطلاب بيصغوا لكلمات درة بحذر، يمكن ورا كلماتها سر يكشف اللي ناطرهم. مروان ونسيم، مين مسرب المعلومات للتاني؟ نفس الامتحان، نفس الكلمات، مين مغشش التاني؟ هلا اعترفوا. أنا الأستاذة درة مش راضية أبداً عن مستوى التعليمي، كرمال هيك قررت استدعي 3 منكم يجوا يكملوا دروس خصوصية داخل المدرسة تنشوف النتائج. مين حابب يقعد على حيط الشرف يلي وراي؟ ألو ألو، حضرة المدير. مين؟ مين؟ لا حرام. طيب مثل ما بتريد. Je vous en prie. أول nominé حنان. درة، ما لقيتي شكون تختاري؟ ديما حنان حنان حنان، ما كاين حتى واحد في l'académie تختاري منه غير انا. ولكن نبغي نقول لك واخا نطلع 10 د المرات nominée غادي نرجع غصبا عنك. تاني nominée دينا. طول عمري فاشلة في التاريخ وبكرهه، وقامت طالعه النهارده النظرة دره قالت اسمي. انا بتحداكي يا دره ان انا هبقى فالحه ان شاء الله، وهتحداكي ان انا هطلع كويسة. okay، واستنوني مع new look مع فيكتور. كيفك انت؟ ملا انت؟ الحمد لله انا منيحة. okay okay خلص خلص خلص، فهمت فهمت. يلا تالت nominé شانتال. 1 2 3 درة يا حياتي، شاطرة كتير أنت بالحسابات، بس إنه شي مرة شيلينا من راسك ما بأثر. ألف وبوباية قلم رصاص ومحاية. بدي اجتهاد، بدي تركيز، بدي تصيبوا الطبقة، بدي ناس تتخرج بشرف. رجعتكم بآخر الفصل تشوف علاماتكم. الناظرة درة قالت كلمتها وسكتت، والطلاب رح يضلوا ينطروا طلتها بخوف وببسمة كمان.